رجعنا لكم في شي جديد على قناة سلام وباربي. اليوم نحن نظبط lunch box معكم. اسلام لسه فايقة من النوم، فيقتها زبطتلها من امبارح، قالت لي بدي اصور الصبح، لهيك فيقتها بكير، جهزت لها اكلاتها وجهزت لها ال lunch box كمان وقنينة المي كمان. وهلا بس القنينة cute. هلا bye يا اسلام، زبطي لنا ال lunch box. أول شي بنجيب الزهري. هذا الفوقاني لإيش؟ للخضرة. للخضرة. هي بندورة وخيار مشان يكون هيك في فيتامين وشي. ايه، النبات نعطي غذاء للحياة، نبات نعطي غذاء للحياة، نعطي أو فيتامينات. نحن الخضروات. أنا الجزر، أنا الجزر عاطي القوة للنظر، أنا الجزر. الخيار هلا حطيه جنبه. تعمل كل حاجة. يلا عرفت، هي للملح. يلا دي حطي حطي أنا حطي. إسلام وعيوني خضر. أنا عجوزتي، أنا عيوني بتعرفوا وش لونهم؟ عسل. عسلي ايه؟ أنا عيوني عسل لفة. سوينا هلا هذا، سكرناه زبطناه. أول شي بنحطه هون، أيوة نحطه هون على بال ما نسوي اللفة. هيك موديل جديد. ناخد بطاطات، صفطت البطاطات. هلا بقى سكرية. تمام، هلا بنظبط هاي العلبة كمان وبنرجع لكم. هلا اسلامو زبطت هدول، زبطناها ساعدناها وحطت ال candies هون. وهلا بنقلكن bye bye، بنشوفكن نصور لكم نحن على الطريق، بنشوفكن هنيك. bye bye bye.